السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكل أحبابي وأصدقائي ومتابعيني. طبعا ده يا جماعة الفيديو التاني اللي كنت وعدت حضراتكم بيه هو إطعام الكبرى البخاخ، ولكن على طريقة إطعام القطط والكلاب، بإن إحنا بنستبدل الفرائس الحية اللي المفروض طبيعي جدا إن هي بتصطادها في البرية، بتكون حية وبتحقنها بالسم وبعد كده بيتم أكلها. فكنا برضو في الأسر بنت يعني بيتم نفس العملية، إن إحنا بنحط برضو فرائس حية وبيتم لدغها وبعد كده بيتم أكلها. ولكن الحقيقة لما نشرنا الفيديو ده طبعا في ناس كتير جدا استاءت من الفيديو، وناس كتير اتأذت نفسيا منه، وناس كتير شافت ان ده شيء بعيد عن الرحمة، وان ده بيسبب اذى للحيوان ده قبل ما يتم اكله وبيسبب تعذيب ليه. وعلى الرغم ان ده يعني شيء طبيعي ودي سلسلة غذائية وده امر طبيعي جدا، ولكن مع ذلك يعني انا حبيت ان انا اخوض تجربة مختلفة بحيث ان هي تتناسب مع الجميع، وبحيث ان احنا نجرب شيء جديد، ولو وصلنا لمرحلة كويسة يبقى مفيش اي مشكلة. فعشان كده يعني انا بقالي شهور بحاول ان انا اقدم الوجبات هي نفسها اللي بياكلها التعبان او تاكلها الكبرى، ولكن بشكل مختلف، بشكل ما يسببش اي اذى نفسي لحد، وبسبب بشكل ما يجرحش مشاعر حد، بان احنا نقدم الوجبات دي ميتة عشان القارد ده ما يتعرضش لتعذيب، ما يتعرضش للخوف، ما يتعرضش للذعر. ويعني انا اديت نفسي فرصة ان انا اجرب حاجة مختلفة ونجرب شيء مختلف، يعني هنشوف الوضع العام ايه. فاذا كان الوضع العام مفيش فيه اي تغيير، واذا كان الوضع العام نفس السلوك ونفس الشيء ونفس السلسله الغذائيه هي يعني استبدال الحي بالميت ما اثرش على الزاحف سواء صحيا او سلوكيا، فهنستمر على الوضع ده وده يكون افضل للجميع. اما اذا كان في اي خلل، لان طبعا لو الزاحف ده اصيب باي خلل سواء سلوك عام او خلل في صحته او خلل في ان هو مثلا يتغذى بشكل مناسب وبشكل طبيعي زي ما بيتغذى على القوارض الحيه يتغذى على القوارض الميته، اذا كان في اي خلل في اي شيء فاكيد هنرجع للوضع الطبيعي. فيا جماعه يعني هو الفيديو ده والفيديو اللي فات هو عمليه تجربه احنا بنجربها، تربية الزواحف عموما كلها تجارب وكلها حاجات جديدة بتظهر، وكل يوم بيظهر معانا شيء جديد، فاحنا بنحاول ان احنا نقدم شيء يتناسب مع الكل بدون ما نجرح مشاعر حد. فالموضوع ملوش علاقة بان احنا بنفرض على الكائن شيء مش متعود عليه، لكن ليه علاقة بان احنا بنعمل تجارب جديدة. فوالله التجارب الجديدة دي نجحت وبقت افضل وما حصلش اي خلل، يبقى ما فيش اي مشكلة منها. اما لو حصل اي خلل فهنرجع للوضع الطبيعي، وهنبتعد بقى عن تصوير اي مشاهد خاصة بالافتراس او اي مشاهد خاصة بالاطعام عشان ما نسببش اي اذى لحد. فيعني اتمنى ان تكون التجربة ناجحة، واتمنى ان انا اكون قدمت شيء يفيد حضراتكم، واتمنى دعواتكم معايا، وهسيبكم مع باقي الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.